أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. اذكروا الله ذكرا كثيرا. اذكروا الله ذكرا كثيرا.
وسبحوه بكرة وأصيلا. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. وكان بالمؤمنين رحيما. هو الذي يصلي عليكم وملائكته
تحيتهم يوم يلقونه سلام وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما وأعد لهم أجرا كريما هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ما شاء الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ومبشرا ونذيرا ما شاء الله يا
بإذنه وسراجا منيرا. الله أكبر لا قوة إلا بالله. खुलकर दाद दें। कारी साहब को बहुत खूबसूरत कुरान पढ़ रहे हैं, खुलकर दाद दें। जब वो वक्फ करें आखिर पे तो खुलकर दाद दें उनको, खुलकर कुरान पढ़ेंगे, वो सुनाएगा कुरान आपको। अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. ما شاء الله. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. اللهم زد فزد، اللهم زد فزد. ما شاء الله ما شاء الله. وكفى بالله وكيلا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. وكفى بالله وكيلا. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد، اللهم زد فزد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
للمتقين مفازا. ما شاء الله. حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ما شاء الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا جزاء من ربك اللهم زد فزد. खुलकर दाद दें, खुल के इंशाल्लाह वो कुरान पढ़ेंगे आपके सामने. कोई भी जबान खामोश न रहे. बहुत खूबसूरत कुरान पढ़ रहे हैं. अल्लाह इनको जज़ाए खैर अता फरमाए. अल्लाह इनका आना हमारा सुनना कबूल फरमाए. कारी अदनान शफीक साहब माशाल्लाह ला कुव्वत इल्ला बिल्लाह. अल्लाहु अकबर. अल्लाहु अकबर. जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. ما شاء الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك الله أكبر. اللهم زد فزد. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ما شاء الله ما شاء الله. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. الله الله الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. وربك الأكرم الذي علم بالقلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. ما شاء الله. اللهم زد فزد. تبارك الله. كلا إن الإنسان ليطغى. ما شاء الله. أن رآه استغنى. أن